واخا شي دابا نتوما مضخمين لا فورس دو فون سورتو لا بارتي ديال الكو. لا بارتي ديال الكو هي اسهل بارتي تقدر طيح فيك او نيفو ديال ليكزارسيس ديال الفورس دو فون. علاش؟ لان الحساب ديالها باين، هو ماشي شي حساب اللي كي كومبلكس اللي غادي تبدا تضرب فيه تمارا. اش بقى قاعده؟ ما فيه القاعده لا والو. نعطي لك انا دابا كون ما فيه لا قاعده لا والو. وعادي انا قاعده ساهله، القاعده اللي ما كنتيش سي تو تي انكابابل دو ميموريزي ديك القاعده ديال لو كوب بارابور الفوندور ولا لو كوب بارابور لي فيزيت ولا لو كوب بارابور اون اور بلا ما تمشي دوزي الفان فورماسيون. داكوغ ساهله لا فورس دو فونت. سو كي دابا انتوما كتجيكم ما عرفتش كي كتجيكم لا ماتيير واش صعيبه واش كتدخموا. الاول دوينا كوتي تيوريك على لي زوبجيكتيف باينين. سافو دير لي زوبجيكتيف شاك انتربريز عندها سون اوبجيكتيف، il doit réaliser l'objectif اللي عندها. هذاك لوبجيكتيف اللي كيكون عندها ساهل بحال اي واحد حطيتي ان اوبجيكتيف بور لو رياليزي انا كديرو. كذلك لونتربريز، غير لونتربريز اش كدير؟ لا صافي تباي معايا دابا ساير دابا كلشي. الوغ لونتربريز كيس كيل في؟ هي اصلا لاكتيفيتي ديالها سي فوندر. اي انتربريز باغا تبيع، ما كايناش شي انتربريز ما باغاش تبيع، كلشي باغي يبيع. الوغ اوتوماتيكمون هي il s'intéresse le facteur de vente. اذا عند لونتربريز عندي ان فاكتور دو فونت. هادي ان سا فودير هذاك لو فاكتور دو فونت هو اللي خلاني نفع ان لوبجيكتيف ديال لونتربريز الاول والاخر سي فوندر. علاش هادشي كامل؟ بوغ رياليزي ان بينيفيس، لان ما كايناش عندي اون انتربريز اللي كدير شي حاجه غراتويتمون لا في سبيل الله. لا، اول ايتاب كدوز عند لونتربريز سي رياليزي ان بينيفيس او بيان ان كا. اذا هي باش تبيع il doit réaliser des visites. Ça veut dire باش تبيع خاصها دي فيزيت كيسمينا حنا دي فيزيت دو فونت. حنا غادي شفنا ميم او نيفو دابا ديال جي ار سي حنا اون افونس غادي نعرفوا ان انواع ديال لي فيزيت elles sont déterminées par le management de la relation client. ولكن او نيفو دو لا فورس دو فونت اللي غتشد معايا هو ان عندي لي فيزيت ريلاتيف على لا فونت. Ça veut dire هاد الكوميرسيال او بيان هاد لو فوندور فاش غادي يخرج عند الكليان il est à but de vendre si j'ai des commandes. D'accord? Alors داكشي علاش l'intérêt global ديال au niveau ديال الكور elle était focalisée على الفونت. alors l'entreprise باش تبيع كما قلت دابا خاصها دير دي فيزيت، وباش دير دي فيزيت خاصها دي كوميرسيو. اذا حنا دخلنا في البراتيك. اول سؤال كيتطرح combien de vendeurs sont nécessaires pour que l'entreprise réalise son objectif؟ اشنو سميناها؟ لا تاي اوبتيمال دو لا فورس دو فونت. اش كنحدد منها؟ كنحدد منها العدد ديال لي فوندور اللي خاصني انني باش نوصل انا لهذاك لوبجيكتيف. طو ان هذاك العدد باقي ما وصلنيش لوبجيكتيف ما كنبقاش ندوي على ان باقي خاصني اونكور دي فوندور. الوغ هادي ان. الوغ لا تاي ساهله، شدينا لوبجيكتيف بريفو باغ لونتربريز قسمناه على لو بوتونسييل ديال لو فوندور. عادي لونتربريز باغا دير تيل فيزيت كنقسموه على كل فوندور يقدر يدير ليا ديك يقدر سمينا حنا لو بوتونسييل دو فوندور. هادي ساهله، سا فدير اي واحد يقدر يحسبها. من بعد شنو دزنا سكون ابيل لو كو. الوغ لو كو انا باش ما نكثرش عليكم بزاف فيه ما نقسم لكم بلاتي نشوفوا لا ريمونيراسيون بوحدها ونحسبوا لا ريمونيراسيون. عطيتك لو كو ديال مانيير جينيرال. لو كو il se compose de deux parties، la partie salariale et la partie des frais et ما عندكش شي غتوضر. دابا ديال الغريبه ان ما عندكش فين غتمشي. لا بارتي دي سالير اش قلت لكم؟ ردوا البال من جوج ديال الحوايج. واش عندي دي ريسبونسابل او نو؟ كانوا عندك دي ريسبونسابل راه اذا عندك ان ديريكتور اي ان شيف دو فونت. الفوندور راه عندك. علاش الفوندور عندك؟ لان ديجا انت حسبتيه في لاطاي اوبتيمال دو لا فورس دو فونت. وجيت وفوكاليزيت لكم ان لو سالير سا فدير لو سالير سا فدير هذيك لا ريمونيراسيون لا كونتربارتي دان ترافاي اللي غادي يشد ليا هذاك لو فوندور il se compose d'un fixe commission et prime. الفيكس هي سوت اون ريمونيراسيون فيكس مونسيوال كيشدها لو فوندور شاك موا وكتكون عنده في لو مود دو بايمون ديالو. الثانيه كوميسيون. لا كوميسيون شناهي؟ هي اون بارتي من لو شيفر دافير رياليزي بار لو فوندور. سا فدير واحد لا بارتي كنحدوها حنا اون بورسونتاج اللي كنعطيوها لو فوندور ا كوز دو سا رياليزاسيون ديال لوبجيكتيف. علاش؟ لان داك الفوندور راه مشى ضرب تماره جاب لك ان شيفر دافير. الوغ انت كيسكو tu vas lui donner une partie من داك لو ترافاي اون فالور. سا فدير لو ترافاي ديالو اون فالور. داكشي علاش لا كوميسيون كتكون ان بورسونتاج كنحيدوه من لو شيفر دافير. في لو شيفر دافير قلت لكم vous devez faire attention من واحد الحاجه.
لا ما عطاكش لا مونسيون او نيفو دو ليكزارسيس ديال لو شيفر دافير عرف انه كيهضر على ان شيفر دافير انويل بغاك انك تخدم افيك ان شيفر دافير لي هو مونسويل غتلقى اون دوني او نيفو دو ليكزارسيس اللي كتحدد لك ان عندك هذاك لو شيفر دافير مونسويل اذا ها الكوميسيون حيدناه اش بقى ليا البريم اللي كنعطيوها لي فوندور هي الا بور فالور لا موتيفاسيون دي فوندور كيبان لي ان شي فوندور بدا كيعجز داكوغ بدا كيعجز ولا البيع ديالو بدا كي سا روكول اش خصني ندير ليه خصني نشجعو داك التشجيع او بيان لا موتيفاسيون اللي غادي نعطيه كنعطيه ليه سو فورم دو بريم كنقول ليه الا حققتي لي مثلا هاد لو نومبر ديال لي فونت غنعطيك اون بريم غنزيدك فلوس ولا غنعطيك ان كادو ولا سا ديبون المهم هنا او نيفو سالاريال اون سانتيريس للفلوس داكوغ الوغ ديك لا بريم كتجي سو فورم ريمونيراسيون جمعتي الفيكس بلوس كوميسيون بلوس بريم اش كيعطيك salaire ديال من ديال لو فوندور داكوغ الا جمعتيه مع لي سالير ديال لي ريسبونسابل اش كيعطيك توتال دي سالير هي الجهه الاولى حيدناها اش بقى ليا لوطخ بارتي اللي فيها لي فري اي شارج حطيناها دون مانيير لي اوبجيكتيف حطينا شارج سوسيال وقلت لكم اول حاجه تقلبوا عليها في ليكزارسيس شنو هو لو طو ديال لي شارج سوسيال داكوغ Plus généralement, il varie entre 20% et 23,5%. Ça dépend de كل exercice. D'accord? Alors maintenant, comment tu vas analyser les données de l'exercice? Alors, أول حاجة كتقلب عليها هو le taux ديال les frais ديال les charges sociales. Les charges sociales فاش كتقلب على le taux فاش غتضربو؟ La base salariale شنو هو التوتال دي salaires. Ça veut dire le total des salaires كتضربو في le taux ديال les charges sociales. قالت لي les frais. Les frais toute charge dépensée par l'entreprise dans le but d'accomplir l'opération de vente. Et toute charge dépensée par l'entreprise, l'entreprise, mais automatiquement le salaire, le but d'elle, c'est accomplir l'opération de vente. Maintenant, sur SFI, j'ai recruté un vendeur sur SFI. Sauf tout l'Ayoun, ou l'Agadir, sauf tout l'Agadir. À titre d'exemple ولا مراكش الوغ انا فين ندير معاه كونطرا هنا سور اسفي ولكن هو مالو سي ديبلاسي باش يخدمني انا او نيفو دو لوبيراسيون دو فون اش خصني نخلص ليه لي فري دو روت ديالو خصني نخلص ليه لي فري دو نوي او بيان دوتيل ديالو الا مشى تبات خصني نخلص ليه الغازوال الا كانت عنده سا فواتور ما كانش عنده سا فواتور راه غادي نخرج ليه اون فواتور خصني نخلص ليه باغ اكزومبل دار شي حاجه مثلا كلا لي روبا لي فري دو روبا الوغ هنا لي فري سا كومونس كيبانوا لك ان سو سون دي ديبونس لي خاصني نحسبهم ولكن راه ما داخلينش لي او نيفو دو سالير اذا فاش كتحسب التوتال ديال لي فري اي شارج وكتجمعوا مع التوتال ديال لي سالير كيعطيك لو كو جلوبال دو لا فورس دو فونت داكوغ كيعطيك لو كو جلوبال دو لا فورس دو فونت هذاك لو كو جلوبال هو وصلت ليه هو القيمه ou bien la valeur dépensée par l'entreprise pour l'équipe commerciale ou bien l'équipe de vente ديالها اذا جمعت انا كاع داكشي اللي خسرات لونتربريز اش كيجيني دابا ليفالواسيون ديالي انا ليفالواسيون سا فو دير كوا كنحسب ان بارامتر ou bien ان انديكاتور انا بغيت نعرف اسيدي لي شارج ديالي باغ فوندور بغيت نعرف كل فوندور عندي شحال كنخسر عليه كنشد داك لو كو جلوبال كنقسمو على اش عدد لي فوندور ودي قاعده اللي تقدرها بلا ما تكون عارفه تقدر ديرها كنقول لك انا شحال من فوند شحال كنخسر انا على هاد الفوندور كتشد لوكو كتقسمو على عدد ديال لي فوندور او بيان على لا طاي اوبتيمال كنقول لك بغيت نعرف انا شحال من فيز شحال كنخسر على الفيزيت دو فوند كو جلوبال على نومبر دو فيزيت وقلت لكم اتونسيون في النومبر دو فيزيت راه كنحسب ديال لي فوندور كاملين جو في اتونسيون راه كنقولها لكم وكنعاود ناكد عليها انني فاش كنبغي نحسب لي فيزيت كنقسم على لي فيزيت ديال لي فوندور كاملين قلت لك اسيدي انا بغيت نعرف النهار شحال كنخسر فيه لونتربريز بغات تعرف شحال كتخسر في النهار تقسم على نومبر دو جور ديال من ديال لي فوندور كاملين اور دو ترافاي بغيت نعرف شحال كنقسم على نومبر دو ترافاي ديال كاع لي فوندور وقلت لكم بالنسبه لي زور دون لو كا او ان ليكزارسيس ما عطاكش شحال كنخدم من شحال من ساعه كنخدموا في النهار
كتضربطو اوتوماتيكمون فوا 8. علاش؟ لان القانون كيقول لك ان كل شركه كتخدم 8 سوايع في النهار، ما نقدروش نفوتوها فتيها، كتولي اور سوبليمونتير. وحنا ماشي في لو كا ديال لي زور سوبليمونتير، هذاك عاوتاني ان اوتر كا اللي هو جوريديك وديال لا باي وديال لا جيستيون. حنا نو، حنا كوميرس، داكوغ، حنا اون ايفالو لا شارج ديالي كوميرسيال. اذا لو كونترول هو هذا صافي. ما عرفتش انا علاش مضخمين زعما لاطاش، هادي عندي انا ما